عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. بغيتكم خواتاتي ديروا لي هذاك ال j'aime، واللي مازال ما اشتركتش في القناة نقول لك يا حبيبتي الغالية اشتركي لي في القناة هكا باش اي فيديو نحطو معكم يوصلكم. المهم خياتي، هذا روتين مسائي، بصح ما كان لا روتين لا والو. راني في الكوزينة، بغيت نشارك معكم واحد الوصفة، وصفه تاع البريك. كنت شفتها في الانستغرام، قلت نجربها ونجربها مع خواتاتي. مع شتو وقت الاختبارات والفروض وكاع، خطره خطره هكا نقلشوا وليداتنا، و déjà هذاك ما يبغيو الاولاد الصغار. المهم اقعدوا معايا، ودائما نفكركم بهذاك ال j'aime، كثروا لي من les j'aime، هذوك التعليقات ثاني تاعكم الشابة اللي تطلع لي ال moral وتحفزني. هادو كانوا في دارنا، كنت سلفتو لخويا كان داه للبحر. انا خويا يموت على البحر والطناجر الصغير. هذه ولا ما على بالي علاش داه، هي هذا وين جابهم لي. عرفوا هذا النهار البرد هذا راني مطيباته القطوط، دوك ان شاء الله نخرجوا لهم من بعد. انا يم كي يكون هكا الدجاج العظام وكاع نبغي نطيبوا لهم ساكن، ما نبغيش نعطيه لهم خضر، هكا نطيبوا لهم شوية باش يقدوا مساكن ياكلوه. هي درت لهم معاه شوية مقارون، دوك حتى من بعد ايوا يتعشاو به. حنايا الزنقة تاعنا تعرفوا معمره بالقطوط، يلتايموا ايا والجوانين الحق يمدوا كل خطره زعما نخرجوا لهم. انا مين يكون كاين نخرج، مين ما يكونش كاين الله غالب. شيماء بنتي غسلت الماعين، الكاسرونات ما تغسلهمش ولو كان تموت، كون ديروا لها الخدمة في رقبتها والله ما راها غسلتها. دوك حتى شوية هكا نردهم لبلايصهم. دوك نطلعوا فوق الاليمو الفوق. هذا تعرفوا هنايا البنات، شوفوا داب خضرات، الواحد يستغبى. كنت درت ما نشحال اسمو، درت فيه ودخلته للكوشه ايوا وغطيته، ونسيت باللي هذه بلاستيكه، دخلته كيما هكا للكوشه حتى نشم الريحة. شوفوني درت لهم ياكلوا مساكن، يشفوني مع البرد وكاع. كلوا ما دابزوش. ولاش اخواتاتي بغيت ندير واحد زوج حبات ولا ثلاثة تاع البريك، ما على باليش شحال غادي تخرج لي محبة. هنايا راني قليت الكفتة. الحشوه اخواتاتي ديروا واش عندكم، تبغيو ديروا ال thon، تبغيو ديروا الكفتة la purée مع، المهم هنايا ندوب هذا الدهان ونحط زوج حبات تاع الديول، وحده ونزيد فوقها الاخرى. انا المقله البنات عندي غير الصغار، ما عنديش اللي شوية كبيرة. انا درت الكفتة، غادي نزيد البيض. هذه هي الحشوه. درت الفرماج تاع الحبة هذاك تاع المثلث cheesy، وزدت عليه fromage râpé. هي دوك غادي نغطيها بزوج كيما هادو. هنايا مين جيت نقلبها حطيتها في الطبسي، قصصت هادوك الحواشي كامل. نتوما اذا كانت عندكم مقلة تاني صغيرة قبل ما ديروا الحشوه قصوهم في الاول كيما نقولوا، ظرفوا هذاك الديول عادوا حطوه في المقله هكا باش ما تنغبنوش معاه. خواتاتي ديروا 3 تاع الديولات من التحت ومن الفوق ديروا زوج باش ما تنحلش. انا درت زوج الحق زعما ما نتقبت لي ما والو. ها انا الحق شفتها في الانستغرام دارت 3، انا زعما بغيت نقتصد. شوفوا البنات كيفاش جات روعه مفرمجه، الله الله. هنايا زدت لهم الفريت. قري عليا هذيك اللوطو تاعك. كحز لهي. هذا تاعك، هاكي هاك بابا، هذه تاعك. ربي يدومها نعمه ان شاء الله. والفيديو تاعنا مازال ما كملش، بقاو معنا. هذه اخواتاتي اليوم الثاني، يوم السبت، كنا هنايا في الكالمار مغنيه. يعني صلينا صلاة الفجر، كانت مع 7:15 هكا. من خرجنا من الدار كانت عاد الحياة شوية مظلمة. ديت زاكي، ديتها للطبيبة تاع العينين علي وعندها الغاشية. البنات تشوفوا هنايا مغنية كلشي راه مبلع، مازال كلشي مزفت، وواحد البرد وواحد الجليد صبح هنا في مغنية سني كيقرقبوا. ايا قلت زعما نبكر هكا باش نوصل شوية بكري ونجي مع الوالا. الساعة والله لقيت 5 قبلي، وهي تاني ما تجيش بكري، جات مع 10. ايا هنايا مركينا، كي جات شوية هذيك 9 خرجنا انا وولدي، قلت لها نخرجوا نضربوا دوره. ايا من خرجنا لقينا نص الحوانت عاد مبلعين، خاطر ما يحلوش بكري داك البرد وكاع ما يحلوش بكري. بصح قلت له معليش نمشيو ندورو خير ما نبقاو غير قاعدين. ايا هو مشى تصور، كانوا خاصينه واحد التصاور، مشى تصور، وانا تاني واحد الدورة. المملكة العاشوريه راهي محلولة. شريت خاطر الطبيبة ما تجيش بكري، بينها بين 9:30 ل 10. ودخلت للحانوت هذاك بازار بوفلجه، درت تما دوره، عنده زعما ما شاء الله كلشي شباب، كلشي top. هي شريت عليه واحد ال bottines. شوفوا هاد البنتوفات عجبوني، هادو يديروا 140,000. زعما دخل السلعة غاية علامة تاع المشتى. ثاني les baskets دايرهم 100,000، كاين ثاني تاع 240، يعني انتيا ودراهمك. هيا صورت لكم غير هكا لقطات خفيفة، هذا ما كان. عجبوني هذوك السيكان شابين، بصح هادو شوية حاميين. هاد الصباط الثاني عجبني، هذا يدير 300 ولا 320 هكا. هذه البنات 420,000، بصح تقولي ما كيش لابسه، خفيفة ريشه. اكسسوارات عنده الخير، يعني غير عمري دزطامك وروحي لعندو. وثاني ال prix عنده زعما ما شاء الله. ايا هنايا ال bottines ما لقيتش عنده، ما لقيتش ال pointure، لقيت غير 37 وانا نلبس 38. ايا رحت للبازار واحد اخر، خاطر عنده زوج، واحد جاي en face للطريق وواحد جاي في الطلعة تاع السونتاردي تاع الامير عبد القادر. ايا رحت من تما شريت، كنت باغية نشري basket، بصح كي شفت هاد البوتيوات عجبوني، جايين ظريفين وشابين، ايا قلت ندي خير ما ندي basket حتى مرة اخرى ان شاء الله. يعني نصور لكم من حجابات. هنا كان عليه ستف، كلشي كان عنده محطوط في الارض، بالك كان جاب السلعة ولا مانيش عارفه، يا كلشي كان عنده مرون. شو هادو 330. لا روح direct نعرف اللي هذيك لحظة. عجبونا البنات هادو، بصح عندها هي 37. كملنا صوالحنا، دروك رانا راوحين. راجلي هو اللي يشري المطلوع، حنا كي نجيو المغنية خص المطلوع. ميم زينتو سنة. جاب زوج. هذا اللي هنا يعرف يدير الخبز. انا مطلوع علامة، بصح واحد اخر هنايا قدامو المطلوع تاعهم كي والو. حنا نشريو غير على هذه اللي هنا. تعرفوا الصبح كان واحد الجلي ديال البنات، سني كيقرقبوا، دركا راه واحد الشمس تصرع. المهم خواتاتي كي نوصلوا للدار راني نولي معاكم. هذا وين شوية وصلت للدار، مازال ما خرجتش كاع، ما استفدت ما والو. نشيت شوية خضرة كانوا خاصين، نشيت نعناع وقزبر المعدنوس، هنا شريت واحد الراس تاع السلطة. الطوماطيش هاك وين راه. وهذه تاع شريتها تاع القريوش، راني غير ندير في القريوش انا. قلت دوك تجي ان شاء الله لوستي دير لي شباكيه. هي شريت هذه والله البنات 50,000. هي ما نعرف واش تخرج ولا ما تخرجش. كاين هادو كاين ال simple مع هادو، سييها معاكم. وشريت شوية صوالح كانوا خاصين تاني للكوزينه. هنايا شريت هاد الكاطو، جبت منه زوج. بغيت نخدم واحد شيكولا نخدمها بهاد الكاطو. ولدي شرا الكاشير. شيكولا تخدمي الكاشير. شي ماكش صايمه. شريت gaufrette ضياء. وشريت الديول عشان ان شاء الله ندير البوراك. هادو جبت منهم زوج. هنايا المايونيز و ليمونات هذه بومس. مش عارف سموها كاتشوب والياغورت. هذا ما شريت. واش مالك؟ هذا ما كان. شريت ثاني السكر، ها هو السكر صافي. وانا ليا البنات شريت هذا الخمار، هذا شريته 40,000، شريته على بازار بوفلجه. وشريت هذا ال pot تعجبني يا البنات، جاي تاع الدا وجاي ظريف. هذا خلصته 150,000. كنت باغي نشري basket، هي كي شفت هادو عجبوني جبت من هذا. كاينين وحدين يديروا 240,000، بصح واش هي ما جايينش هنا plat، جايين شغل مانيش عارفه، جاي شغل مهنفر ثقيل وجاي كما الجراره تاع التركتور. انا هذاك style ما نبغيهش، انا نبغي هكا حاجة simple. كاين تاع الدا وكاين تاع الجلد. هي انا جبتو هكا تاع الدا خاطر خفتو لا يتقشر اخر. جاي شباب، انا يعجبني هاد ال style البنات. خوينا جايين هكا مسنفين وخارجين لهم هذوك السنين كدراكيلا. هذا مكان. وولدي تاني شرا واحد شريت تاني تقاشيرات. والله البنات شريت قريب 100,000 تاع التقاشيرات. فيا الزعاف تاعهم، تعرفوا نشري شحال تاع التقاشيرات ويمشيو نلقى غير الفرادي تقول الجنون راهم يلبسوهم. شو كاع زلات. شراك دير؟ ها؟ علاش راك تما داخل الفريجيدان؟ المهم الفطور غادي نقلي لهم البطاطا، شي ما راها موجدتها دوك نقليوها، ويزيدوا يقليو البيض مع الكاشير. راني جبت لهم الكاشير هذا يقليوه. هذا ما كان خواتاتي، غادي نديهم لهيه. هذا شنو؟ ايه شريت هذا الفرماج، هذا صبتو في محلات الملاك، عييت نحوس وما لقيتش. بس هذا زعما jamais لا سيتو، هذا موندور على باليش، بصح ما عليش. المهم لقيت غير هذاك البيدو الكبير. وانا البنات هذاك انا ما بغيتش نشري خاطر خفتي لا يقعد هو، الخاطر كي تحلي القوطي صاي يقعد même pas شهر. يعني انا بداك ما نخدمش به بزاف، ما بغيتش نجيب القوطي الكبير. هادو شريتهم من راجلي، شريتو زوج. انا شريت لروحي هذا، هادو شريتهم لإياد، وهادو شريتهم لضياء. شريت له هكا 3. زاكي شرا هادي، هاد الدودون هادي خلصها 330 normalement. ها جاية مقطنه شابه. هو كانت عنده وحده بصح هي شغل راها تجي شوية مزيره، والسلسله تاني راحت له. هي شرا هادي، انا قلت له ديها في هاد ال couleur ما عندكش. كبر الحق شتو الظهر راه يأذن، حنا هذا وين شوية دخلنا للدار. تعرفوا هادي ملي نوض على 6 راني قلت لهم غادي ناكل واحد الشتك ونروح نطيح، ما كاش اللي يهضر معايا وما كاش اللي يدير عليا الحس.